السلام عليكم حبايبي، يا رب تكونوا طيبين ومن ربنا قريبين. نبدأ بالصلاة على الحبيب. موسم الليمون ما شاء الله كتير في السوق ورخيص. انا جايبه معايا 5 كيلو ليمون. هنعمل بيهم كذا وصفة. اولا الزيتون نزل، كل سنة وانتم طيبين. طبعا الزيتون على ما سمعت ان هو نزل غالي. الليمون لما الزيتون بينزل عشان طبعا بيتخلل بالليمون، فالليمون سعره بيرفع جامد قوي. فاحنا هنعمل كذا خطوة كده بحيث ان احنا نبقى موفرين الليمون اللي هنخلل بيه الزيتون. واللي مش عايز يخلل بيه الزيتون وعايز يخزن ليمون بس، برضو هيستخدم نفس الوصفة مع تركاية بسيطة يعني. انا غسله الليمون ده غسله حلوه قوي قوي، فبقسمه بالنص زي ما شايفين واشيل منه البذر عشان ما يمررهوش. البذر بيمرر الليمون جامد قوي. هخلص الكميه. طبعا مش هاخد الوقت ده كله معاكم كده عشان هتملوا طبعا. هخلص الكميه كلها وارجع لكم. الليمون برضو من الحاجات اللي احنا ما بنقدرش نستغنى عنها بصراحه يعني. اكلات كتير قوي قوي بتبقى محتاجه الليمون. انا كده خلصت الكميه كلها. بصوا بقى التركايه اللي هنا دي، اني انا لو هحتاج الليمون ميه الليمون، عشان ميه الليمون بس عايزه اخزنها كليمون ليا. مش هضيف ميه، هحط حبه الميه الصغيره في اول حبه، هخلطهم في الخلاط عشان بس تمشي معايا الخلاط. طبعا بالراحه على الخلاطات، حبه حبه يعني، ما تشغليش الخلاط مره واحده كده. حبه وبقف حبه وبقف عشان مي الخلاط بتاعك ما يبوظش. مع حبة المية اللي حطيتها فهتسهل الخلط يعني. بس كده مش هضيف مية بعد كده. هساعد الخلاط بايه؟ بمية الليمون نفسها اللي نازلة منها. في كل حبة هخلي حبة مية ليمون في الخلاط عشان الخلاط ما يبوظش في الشفشق بتاعه. هصفيهم وتصفية كويسة قوي. هاخد المية لوحدها وهاخد طبعا القشر زي ما انتوا شايفين كده. ده هنشيله. مش هنرمي اي حاجة في الوصفة اللي احنا بنعملها دي، مش هنرمي اي حاجة خالص. هكمل الكمية كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه. هاخد حبة من مية الليمون دي هحطها في الشفشق، حبة صغيرة قوي عشان تمشي معايا شفشق الخلاط ما يبوظش. وهكمل بقية الوصفة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ما شاء الله كمية المية، وده القشر بتاع الليمون بعد ما فرمناه. مش هنرميه طبعا خالص، ده احنا محتاجينه قوي. دي مية الليمون. ما شاء الله كمية كبيرة اهي. وهنشيلها لما نيجي بإذن الله نعمل الزيتون هنستخدمها. معايا مية بتغلي على النار. هضيف فيها قشر الليمون. الصينية مليانة فما ينفعش اقلبها مرة واحدة، يعني قلت اخفها الاول كده وبعدين هفضيها كلها في الحلة. هتغلي غليتين وبعدين هنشيلها. ما تنسوش حبايبي، ندعي ربنا يشفي مرضانا ويرحم موتانا ويصلح أحوالنا ويرزقنا جميعا ويجبر خاطرنا ويرضينا ويرضى عنا ويجبر خاطرنا في صحتنا وفي ولادنا يا رب أجمعين إن شاء الله، ويوفق الناس كلها يا رب ويرضي الناس كلها. أنا كده حطيت قشر الليمون في المية اللي بتغلي، شايفين شكله بقى عامل ازاي. هخليه يغلي حبة وخلاص كده، مش كتير يعني، وخليه يغلي له غليتين كده وبنزله زي الليمون اللي انت بتغليه عشان تخلليه. خلاص كده انا كده تمام. بصفي القشر يا رب يكون يعني بوضح اكتر او بطريقة مفهومة لحضراتكم. انا كده خلاص بصفي قشر الليمون اللي احنا غليناه. مش هنرمي اي حاجه. جايبه علبه بلاستيك، عندك برطمان ازاز، عندك برطمان بلاستيك، ايه الموجود عندك حط فيها القشر ده بعد ما بنصفيه بالشكل اللي حضراتكم كده شايفينه. وصفات سهله وبسيطه. بس انت دلوقتي احنا في وقت بصراحه اي حاجه استغليها في البيت، ما ترميش اي حاجه من اي حاجه بتعمليها يعني. فعلا يعني كل حاجه استفادي منها وبيتك هيستفاد منها. خلاص دي الميه اللي احنا غلينا فيها الليمون، مش هنرميها برضو. احنا اتفقنا ان احنا مش هنرمي اي حاجة في الفيديو ده. وان شاء الله باذن الله في اي وصفة في اي حاجة فيها حاجات بيتك محتاجها اولى بيها مش هنرميها يعني. هنضيف ملح. طبعا الملح هنا انا بخلي الليمون يعني، القشر ده هخلله مش هرميه، وهيبقى جميل جدا وهفرجكم عليه يومين كده وهنحط معاه اكل وهوريه لكم. عايزه تحط معاه حبه بركه، عايزه تحط معاه فلفل مطحون، عايزه تحط معاه اي حاجه حطيها، مفيش اي مشكله.
ولكن انا حطيته كده وزودت هنا حبة ملح حلوين في المية وقلبتهم فيه كويس قوي. وعايزة كمان معلقتين خل ممكن تحطيهم. وعلى الوش كده حبة زيت وهتغطيه بمشمع. طبعا انا عايزه اقول لك معلومه ان كل ما يكون، اكيد كلكم عارفينها، كل ما يكون البطرمان او العلبه اللي هتحط فيها بقها ضيق او يعني الوش بتاعها ضيق بيبقى افضل من الحاجات الواسعه دي، ما بيدخلهاش هوا كتير. انا حطيت رغم ان الغطا محكم قوي بس انا حطيت الكيس التلاجة كده نضيف تحته. خلاص كده احنا كده استخدمنا الميه بتاعت الليمون، احنا ركناها سواء هنخزنها لميه الليمون او هنخلل بيها الزيتون. والقشر عملنا ليمون مخلل. ومعانا كمان هنا الميه اللي احنا طلعناها اللي احنا غلينا فيها المخلل دي، مش هنرميها يا جماعه خالص، هنستخدمها. لو بنغسل هنحط كوبايه في الغسيل. بغسل المواعين بحط في العلبه اللي بحط فيها حبه صابون سائل، بحط كمان نص كوبايه من الميه دي، بتخلي المواعين اللي بتغسليها بتبرق وبتخلي ايديكي ناعمه والهدوم بتبرق. مش برميها خالص، بستخدمها في غسيل الهدوم وبستخدمها في غسيل المواعين وبتخلي الحاجه بتبرق. بتغسلي البوتاجاز حطي معلقتين وكده، معايا ميه الليمون ومعايا الميه اللي بنغسل بيها ومعايا الليمون. شكرا لكم والسلام عليكم.